بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم. النهاردة هنتكلم كلام مهم جدا عن علاج مرض السكر، وهنقول كلام على أو نشرح دواء جديد نزل لعلاج مرض السكر. الدواء ده مهم جدا ومفيد جدا لمرضى السكر، وبدأ ينزل في دول العالم وهيوصلنا قريب، فلازم نتكلم عنه ونعرف ميزاته ونعرف ازاي نستخدمه، ونعرف حتى يصل عندنا ايه بدايله اللي موجودة عندنا ونقدر نستخدمها. بس قبل ما نخش في الدواء ده اسمه ايه وبيشتغل ازاي والكلام ده، لازم نتكلم شوية على مرض السكر. مرض السكر من النوع الثاني يا جماعة، اللي بيجي للناس اول ما سنها يكبر، وده حاليا بيجي ممكن من الثلاثينات، كان زمان يجي من الخمسينات والستينات لبعض الناس ولقلة من الناس، لأسباب كتيرة جدا يحتاج شرحها لوقت طويل جدا. بدأ مرض السكر ينتشر بين الناس اللي احنا بنقدر نعتبرهم شباب من سن الثلاثينات، يعني في أوائل الثلاثينات كمان ممكن يجيله سكر، ويعني ده بيبقى طبعا أسوأ من الناس اللي يجي لها السكر في سن أكبر. السبب الحقيقي لمرض الإصابة بمرض السكر يعني غير محدد. بيقول لك كتير، كلام كتير قوي، يقول لك ده في عوامل وراثيه بتخش، وده حقيقي، في عوامل وراثيه، في عائلات معروفه ان بينتشر فيها السكر، في اجناس معينه معروفه ان بينتشر فيها السكر، زي مثلا العرب، زي الاسيويين اكتر من الاصابه بالسكر. الجماعه الاوروبيين ما بيصابوش بالسكر زي الجماعه الاسيويين. ففي فعلا عوامل وراثيه موجوده للاصابه بمرض السكر. يقول لك مثلا ده لخبطه في الاكل، الناس اللي بتاكل نشويات كتير وسكريات كتير والكلام ده وبتتخن دي بتصاب بمرض السكر، وده كلام صحيح. واشياء كتيره جدا، ولكن السبب الاساسي والوحيد، يعني انا لسه واصلني بحث حديث جدا بيقول لك ان كل الاسباب دي يعني تعتبر اسباب ثانويه للاصابه بالسكر. السبب الرئيسي للاصابه بالسكر هو الكبد، وده شيء مفاجئ جدا، لان احنا بنقول دايما ان السكر بيجي يا اما البنكرياس بيضعف، خلايا بيتا بتضعف فانتاج الانسولين بيقل، او السبب الثاني والاكثر اهميه ان بيحصل عمليه مقاومه للانسولين. الانسولين عندك سليم وكويس وكل حاجه، بس جسمك بيقاومه، جسمك مش حاسس بيه. فالانسولين ده اللي هو بيدخل السكر من الدم، بيدخله لخلاياك عشان تتغذى عليه. فالخلايا مش حاسه بالانسولين، قاومه الانسولين، فبالتالي السكر يعلى في الدم ويبقى قالل جوه جسمك في الخلايا اللي محتاجاه، مش عارفه يوصل لها. فكان قلنا مقاومه الانسولين، نبدا نحسن بقى ايه الحساسيه للانسولين وخلافه. ولكن لسه بحث ظاهر حاليا يقول لك ان اصابه بمرض السكر بتيجي من الكبد، مش من البنكرياس ومش من خلايا الجسم. ان انت بعد سن الثلاثينات لما الكبد بيبدا يتعب ويوصل له حاجه اسمها تشحم في الكبد او دهون في الكبد، الكبد يبدا ينتج بطريقه جنونيه، يتجنن ويبدا ينتج سكر. يعني مش بس السكر اللي انت بتاخده في الاكل ولا اللي بيجي من النشويات ولا الكلام ده كله، لا، ده هو بقى مصنع للسكر بطريقه كبيره. الكبد اصلا بيطلع سكر، ماشي، لان السكر ده مهم جدا لحياه الانسان، المخ بيتغذى على السكر. فالسكر ده مش حاجه يعني ارتفاع السكر هو اللي خطر. فالكبد في العادي بينتج سكر بطريقه بسيطه جدا، لكن بعد ما يكبر واحد في السن ويتشحم يبدا الكبد يتجنن ويطلع كميات من السكر تفوق قدره الجسم على استيعابها، فيبدا الدنيا تنهار ويحصل مرض السكر اللي احنا بنشوفه. وتبدا بقى اي اكله تاكلها فيها شويه سكريات ولا نشويات تبوظ الدنيا خالص. فلسه الاسباب الحقيقيه لمرض السكر عماله تظهر، وبالتالي احنا في علاج مرض السكر نعتبر مش ناجحين 100%، بدليل ان لا يوجد شفاء حتى الان من مرض السكر. شفاء يعني ايه؟ يعني مثلا زي العدوى البكتيريه كده، واحد جات له كحه ولا جاله دمل فقلنا له خد مضاد حيوي، والمضاد الحيوي اسبوع 10 ايام راحت الكحه او راح الدمل او الكلام ده كله، حاجه يعني نقدر نعالجها ويحصل شفاء ونبطل الدواء. السكر مفيش الكلام ده. السكر بنفضل مدى الحياه ندي في علاجات للسكر ونزود في الجرعات ونغير في الادويه لغايه ما نوصل في الاخر ان احنا ندي المريض الانسولين، تمام، ماشي على الانسولين بقى بقيه حياته. فمفيش شفاء تام من السكر حتى الان، وده بيرجع بنسبه اساسيه الى ان السبب الاساسي لحدوث مرض السكر ليس معروفا بصفه تامه حتى الان. طيب، في اسباب كتير مشكوك فيها، مقاومه الانسولين، الجسم انتاج الانسولين بيقل، السمنه فلذلك انت تلاقي في عائلات من ادويه السكر موجوده في السوق.
10 12 عائله، مش 10 12 دواء، 10 12 عيله، كل عيله كذا دواء، والطبيب بيقعد ينوع في الادويه دي على حسب استجابه المريض. وكل عيله منهم بتشتغل بطريقه. عيله بتشتغل انها تزود حساسيه الجسم الانسولين عشان تقلل مقاومه الانسولين. عيله تقلل شويه انتاج السكر من الكبد. عيله تزود انتاج الانسولين في الدم. ماشي. والعائلات دي كلها تدرجت في الوصول لها البشريه. يعني مش كلها طلعت مره واحده، بدات البشريه تكتشف منهم واحد ورا الثاني ورا الثالث، وكل نوع ينتج يكون له ميزات افضل من الثاني. ولكن انا عاوز اتكلم على علاج السكر. حتى الان استراتيجيه علاج السكر ديت عمليه مش سهله. انت مجرد ما تكون عندك سكر لازم تكون تعالج السكر باربع طرق. في عندنا 4 طرق يا جماعه لعلاج السكر. الناس كلها اول ما يجي السكر يروح يقيس ويلاقي سكره عالي، يروح على الدكتور يروح كاتب له برشام علاج ادويه، يقول له خد الاقراص دي، ده قبل الاكل مش عارف وده بعد الاكل والكلام ده. كام سنه كده وتبص تلاقي طبعا بيقعد يغير في الادويه ويزود وكام سنه كده ويقول له خلاص انت خلاص ما يعني مش مستجيب بقى لادويه البرشام دي، احنا ننقل بقى سكرك بقى عالي والدنيا باظت، احنا ننقل على انسولين. المريض بيروح للطبيب والطبيب بيديله ادويه بس، ولكن علاج السكر ليس في الادويه بس، مش في البراشيم بس. وانا دكتور في الكيمياء، تخصصي كيمياء الادويه، يعني المفروض ما اتكلمش غير على الادويه. ولكن السكر معلوماتي عنه انه لا يعالج بالادويه فقط. منظمه الصحه العالميه اعترفت بان السكر مرض علاجه ليس بالادويه بس. علاج السكر بيكون بان احنا ندي الجسم حاجات طبيعيه كتيره جدا، فيها مواد كتيره جدا ربنا خالقها بتشتغل بطرق كتيره جدا، بحيث ان احنا يعني حاجه فيهم هتاثر على السكر. يعني ايه؟ يعني انت دلوقتي الهدف بتاعك غير محدد، ما انتش شايفه بالظبط. لو انت شايفه بالظبط كنت نشنت عليه واصبت عليه برصاصه واحده، بماده واحده. ولكن احنا في قدامنا يعني حاجات كتيرة جدا مش عارفين مين فيها هي اللي بتسبب السكر. فلازم ندي الجسم مواد كتيرة جدا، عشرات ومئات المواد اللي واحدة منهم تأثر على السكر. طب هتقول لي عشرات المواد دي، الحاجات دي ده فيها خطورة كبيرة جدا. أقول لك لا. نتكلم بطريقة موضوعية على موضوع العلاج. إن العلاج يبقى لازم 4 أنواع من العلاج. أول نوع منهم لازم يا جماعة الفيتامينات. الفيتامينات والمكملات الغذائية. الفيتامينات والمكملات الغذائية دي مواد ربنا خلقها بصورة طبيعية، إما بتبقى موجودة في جسمك أو موجودة في الطبيعة، ولما بتاخدها بتخدم جسمك بطريقة كبيرة جدا. واحنا اتكلمنا في حلقات كتيرة منهم على بعض الفيتامينات، ولسه هنتكلم على حاجات تانية كتير، وغير يتكلم على فيتامينات كتيرة. الفيتامينات دي لابد ويعني لا يستغنى عنها. حاجات اللي فيها وتاخدها من مصادر طبيعيه احسن، الحاجات اللي فيها فيتامين سي، الحاجات اللي فيها فيتامين بي، والحاجات دي كلها ضروريه جدا علشان تقدر تخلي جسمك يقدر يتخلص من السكر. طب هي لوحدها كفايه؟ لا، دي الخطوه الاولى. الخطوه الثانيه لازم تستخدم اعشاب لعلاج السكر، وده الكلام اللي الدكاتره الاطباء بيرفضوه ويعترفوش بيه، ولكن ثبت بالدليل العلمي اللي لا يمكن نفيه ان الاعشاب فعاله جدا في علاج السكر. اعشاب كتيره جدا وعاوزه مننا وقت طويل جدا عشان نتكلم على الاعشاب وفعاليتها للسكر. ولكن يعني كل الاعشاب اللي انت تعرفها تمام استخدمها. استخدم الكركم، استخدم الجنزبيل، استخدم ورق الزيتون، استخدم زيت الزيتون، استخدم حبه البركه، استخدم والفلفل الاسود. لازم الكركم كمان يتحط عليه فلفل اسود علشان امتصاصه يتحسن. واعشاب كتيره جدا، القرفه، الحلبه، تمام. في اعشاب كتيره جدا مفيده للحرق ومفيده للسكر ومفيده لعلاج السكر. استخدم الشاي الاخضر، استخدم القهوه. احنا هنتكلم عن الحاجات دي جايه كتير في حلقات تانية كتيره، لان مش هقدر افصل فيه. بس الحاجه المهمه جدا لعلاج السكر الاعشاب. مفيش مريض سكر هيقدر يمشي على البراشيم والادويه بتاعه السكر بس وهيبقى ماشي مظبوط. الدنيا عنده هتخرب تدريجيا. فيبقى اول حاجه بناخد فيتامينات وبناخد مكملات، تمام. وتاني حاجه بناخد اعشاب.
اعمل لنفسك خلطة من الأعشاب اللي أنت بتحبها وتقدر عليها، خدها. كل عشب من الأعشاب دي، يعني القرفة بس، الجنزبيل بس، الكركم بس، كل عشبة منهم، ورق الزيتون، زيت الزيتون، كل عشبة منهم مش فيها مادة واحدة، فيها عشرات المواد، عشرات المواد الكيميائية الطبيعية اللي ربنا خلقها. يعني انت لما تاخد المواد دي كلها، يعني واحدة منهم أو اتنين أو تلاتة أو 10 هيفيدوا جسمك، هيبدأوا يحسنوا الحرق جوه، هيبدأوا يشغلوا الحاجات اللي باظت، هيبدأوا يعالجوا السكر، فمهمين جدا في علاج السكر. احنا لغاية دلوقتي ما توصلناش لأنه مادة فيهم أقوى حاجة ونقدر نديها هي لوحدها، ولكن كلهم على بعضهم بيبقى مفيدين جدا. فيبقى عندنا المكملات والفيتامينات، بعد كده الأعشاب. ثالث حاجة النظام الغذائي. لازم انت خلاص اصبت بالسكر، فجسمك بينتج كمية سكر كبيرة، السكر اللي يجي من بره بيزود عندك الدنيا ويتعبك، فلازم تبعد عن المأكولات اللي بتزود السكر بطريقة عالية، تقلل منها. يعني مش هنقول تمنعها خالص، لو قدرت تمنعها خالص يبقى كويس، تقلل منها اللي هي النشويات والسكريات والكلام ده، والكلام ده ايه انتوا عارفينه. تمشي على نظام غذائي، مثلا ممكن تعمل اي نظام منخفض السعرات، الكربوهيدرات، تعمل كيتو، تعمل الحاجات دي تمشي عليها بصفة شبه دايما، توقف شوية وترجع شوية، دايما تحافظ على وزنك قليل، تعمل حركة وتمارين رياضية، الحركة دي بتزود الحرق وبتنشط الجسم والكلام ده، فلازم دايما تبقى جسمك في حركة على طول. فدول الثلاث طرق. الطريقة الرابعة بقى اللي هي الدكاترة بتخش عليها على طول، وهي العلاج بالأدوية. ودي لازم طبعا، لازم مع مرض السكر لازم هتاخد أدوية، ولكن قبلهم لازم قلنا لا تاخد مكملات وتاخد أعشاب وتعمل رجيم أو تعمل رياضة أو وتحافظ على وزنك. تبدأ بقى تاخد الأدوية، تعالج نفسك من السكر. وللأسف البشرية لم تتوصل إلى العلاج الكويس للسكر قبل ما تتوصل أو توصلت قبله بالعلاجات الضارة. في عيلة من الأدوية، يعني العيلة دي بتعصر البنكرياس كده، بتخلص عليه، بتنشطه جدا وتخليه يطلع انسولين جدا، بس بتنشطه على الدوام، بتخليك عارف زي موتور العربية اللي شغال ما بيقفش. فبالتالي انت ما بتصاب بالسكر يبدأ البنكرياس يضعف، الأدوية دي بقى بتضعفه بسرعة. فالأدوية دي للأسف البشرية لم تصل لعلاج السكر إلا النوع ده الأولا. النوع ده طالع من الأربعينات، يعني من سنة 1940 وانت طالع، وهو اللي كان العلاج الوحيد اللي موجود، وهم أقوى العلاجات، ولكن هم بيرهقوا البنكرياس وبيتعبوا البنكرياس. العيلة دي يا جماعة اللي منها إيه؟ منها دواء اسمه الأماريل، أشهر واحد فيهم، منها الدوانيل، منها الدايميكرون. تمام؟ العيلة دي أقدم عيلة وأرخص أدوية، بس هي بترهق البنكرياس. حاليا الأطباء معظمهم يعني تنبهوا لأنها بتعالج السكر في الأول، ثم بعد كده بتدخل المريض على طول إنه يخش بقى ياخد انسولين، لأن خلاص البنكرياس بتاعه بعد 4-5 سنين خلاص يعني انتهى، بقى مفيش عنده قدرة على إنتاج الانسولين من كتر الشغل بتاعه، بقى شغال زي الطاحونة ما بيقفش. فمعظم الأطباء الناصحين بقوا يخلوا العيلة دي للآخر خالص، يعني وبعضهم ما بيستعملهاش نهائي. اللي بس بيخافوا على حالة المريض الاقتصادية، إنها للأدوية اللي جت بعد كده الأفضل أغلى، فبيضطروا إن هم يكتبوها، أو المريض لما كل الأدوية التانية خلاص تتعب معاه يبدأوا يدوها له. إنما في دكاترة بقى بتحب إن هو يجيب نتيجة مع العيان على طول، فيخش بيها على طول، وده طبعا يعني بيضر المريض بدرجة كبيرة جدا. أهم حاجة نديها لمريض السكر مع الأعشاب ومع الفيتامينات والمكملات والرياضة، إن إحنا لازم نديله أي حاجة فيها ميتفورمين، يعني نديله جلوكوفاج، لازم ياخد جلوكوفاج، يمشي على جلوكوفاج. الجلوكوفاج بيقلل السكر اللي الكبد بيطلعه، وبيزود حساسية الخلايا للإنسولين، لكن ما بيزودش، ملوش علاقة بالإنسولين خالص، ما بيزودش، ما بيرهقش البنكرياس يعني في حاجة. الجلوكوفاج كمان بيطول عمر الإنسان، الجلوكوفاج بيزود نشاط الجسم، الجلوكوفاج بيقلل الوزن وبينشط حتى المبايض. الجلوكوفاج ثبت ان له انتي ايجنج افكت، يعني مضاد للشيخوخه بدرجه كبيره جدا، وانا عملت حلقه عنه، ممكن ابقى احط لكم اللينك بتاعتها هنا في العلامات هنا، بحيث انك انت ترجع وتشوف قد ايه الجلوكوفاج مفيد للصحه، مش بس مرضى السكر، ممكن اي واحد ياخده عادي جدا.
بيدوا له الجلوكوفاج. ظهر بعد كده عائلات من الادويه افضل بدرجه كبيره جدا من العيله اللي قلنا بترهق البنكرياس دي. عشان ما نطولش عليكم النهارده، الموضوع الكلام في السكر طويل، انا هخش في الدواء الجديد بتاعنا النهارده اللي اسمه تراي جاردي اس ار. تراي جاردي اس ار عباره عن ايه؟ عباره عن تجمع او مكون من 3 ادويه مفيدين جدا لعلاج السكر وبعيد جدا عن موضوع ارهاق البنكرياس. اول دواء فيهم اسمه ليناجليبت. تمام؟ دواء او ماده فيهم اسمها ليناجليبت. الماده دي يا جماعه لما انت بتاكل الدواء ده ما بيشتغلش خالص الا لما تاكل. لما تاكل يروح هو للبنكرياس يقول له والنبي طلع لنا شويه انسولين. يطلع شويه الانسولين ويظبط لنا مستوى السكر. انت خلاص مكان ما فيش في جسمك سكر، خلاص ما يشتغلش على البنكرياس وبالتالي ما بيرهقش البنكرياس. في كمان الميتفورمين ده او الجلوكوفاج ده موجود برضو كمكون جوه التراجاردي، لانه في ال3 حاجات، الليناجليبتين ده وفي الميتفورمين يعني زيه زي الجلوكوفاج. في بقى اهم حاجه فيه واحدث حاجه فيه ماده دي بتعمل ايه؟ بتدلق السكر من جسمك، بتكب السكر من الكلى وتخرجه مع البول، يطلع مع البول. يعني لا محتاج انسولين ولا محتاج ترهق البنكرياس ولا محتاج حاجه. انت الاول الماده دي اول ما بتشتغل بتخلي الكلى بتاعتك تطلع السكر تفرزه من جسمك. هتقولي طب ما السكر بيخرج في البول عند مريض السكر؟ اقول لك لا، ربنا خلق الكلى ما تخرجش السكر من الجسم في البول الا لما يعلى قوي، يعدي ال 180. لما يعدي ال 180 ده يبقى اخش بقى في ال 200 وال 250 وانت طالع حاجات مستوى ضار جدا بالجسم، مستوى يعني مدمر. مع الوقت يبوظ العين ويبوظ الجسم والكلام ده كله. فالسكر في العادي بيخرج في البول بس لما بيعلى. الدواء ده بقى بيروح منزل المستوى اللي بيخرج فيه السكر. يعني ايه؟ بيخليه يخرج من بدري، ما يوصلش بقى لل 180 ولا 170، يخرج بره الجسم، يخرج في البول. تمام؟ فمش محتاج انسولين له خالص. الانسولين مطلوب للسكر اللي لسه موجود في الدم. طب السكر ده خرج من الدم وراح بقى دلق في البحر، خرج بره البحر، يبقى خلاص مفيش مشكله معاه. فهم عاملين تركيبه ثلاثيه بذكاء كبير جدا. الميتفورمين يشتغل على الكبد ويشتغل على الجسم ويزود حساسيه الانسولين، ومفيد في حاجات كتيره جدا. الليناجليبتين لما تاكل يقول البنكرياس طلع شويه انسولين على قدك، على قد قدرتك، على قد ما قدرتك، عشان ايه؟ ندخل السكر للجسم للخلايا. طيب واللي زايد اللي ما انتش قادر عليه، الماده الثالثه بتدلقه في البول، بتخرجه في البول، يخرج معاه الايه؟ البول بتاعك. تركيبه جميله جدا ونازله السوق وهتوصلنا قريب. احنا بقى عندنا هنا في مصر حتى تصل الحكايه دي نقدر نستعمل الدواء ده، بس هنضطر نجيب علبتين دواء. هنجيب علبه اسمها فاركسيجا، علبه فاركسيجا دي فيها ماده اللي هي قلنا بتخرج السكر مع البول. فاركسيجا العلبه دي ب 330 جنيه، فيها يعني 28 قرص. بتقدر تستخدمها لمده يعني طول الشهر. في منه تركيز 5 مللي جرام وتركيز 10 مللي جرام، بتاخد قرص في اي وقت في اليوم. تمام؟ ده يديك مكون من ال3 دول. بعد كده في كمان دواء تاني اسمه كومبيجلايز. كومبيجلايز عباره عن ايه؟ المادتين التانيين بقى، الماده الليناجليبتين والميتفورمين دول. وفي له بدائل. يعني انت لو رحت الصيدليه تقول له كومبيجلايز مش عنده، ممكن يديك برضه حاجات بديله له، حاجه اسمها ساكسابتين وجلوكوفاج. ففي ال3 ادويه دول موجودين عندنا في مصر بس متفرقين، مش في علبه واحده. لازم الدكتور البشري، طبعا انت تشتغل الحاجات دي من نفسك بقى. الادويه يا جماعه يعني لازم تروح لدكتور ويوصف لك الحاجات ديت ايه، او تسال فيها الصيدلي وكان. ابعد بقى عن الدوانيل والاماريل والكلام، خلي ده بقى خلاص، ده انت اللي سكره بقى له سنين طويله وكل الحاجات دي مش جايبه معاه نتيجه والكلام ده، ممكن نديله الحاجات دي. ولو ان مفيش احتياج للحاجات دي، انت ممكن بالتنظيم الغذائي والاعشاب والادويه دي تمشي مظبوط تمام. تاني بقى عشان موضوع الادويه ده مهم، التجمع الثلاثي ل3 مواد مفيدين جدا للانسان. الميتفورمين اللي هو الجلوكوفاج، والليناجليبتين اللي هو الكومبيجلايزا او الاونجلايزا او الساكسابتين، وده بينشط البنكرياس بالصوره الطبيعيه بتاعت الانسان. وثالث حاجه بقى الراجل اللي بيفتح قنوات السكر ويدلقه على الايه؟ على البول
ويخرجوا بره الجسم اللي هو الامباجليفلوزين او الداباجليفلوزين او اللي اسمه فارسيجا او كمان في اسمه جارديانز. كل دول ادويه. اتلموا الثلاث ادويه دي في دواء واحد وسموه تراي جاردي اس ار. ده تاخد قرص يوميا. في كذا تركيز له، بنبدا بالتركيز الاقل وبعد كده اذا المريض سكره احتاجنا اكتر بنديله. يبقى انت دلوقتي تاني عشان انا باكد الحلقه دي مهمه جدا ويا ريت كل واحد يشيرها يعني لاي حد يعرفه عنده مرض السكر. احنا نتعالج بالفيتامينات والمكملات الغذائيه. ماشي، الالفا ليبوك اسيد، فيتامين بي 1، فيتامين بي 12، فيتامين بي 6، فيتامين سي. اشرب شاي واعصر عليه ليمون. بعد كده اللي هو الاعشاب. تمام، اتكلمنا او هنتكلم عن الاعشاب دي كتير بعد كده، مش هقدر في الحلقه دي اتكلم عنها، بس لازم تاخد اعشاب، لازم اعشاب. بعد كده الرياضه والتخسيس والرجيم وكل الكلام اللي بيتكلموا عليه ده. بعد كده عندنا التراي جاردي، او الجماعه اللي في مصر اللي ما عندهمش التراي جاردي بيروح يجيب علبه فارسيجا او يقول له الدكتور يديني علبه فارسيجا، تمام، وعلبه ساكسابتين وجلوكوفاج 3 فارسيجا وساكسابتين جلوكوفاج، او يجيب علبه فارسيجا، تمام، ويجيب معاها كومبيجلايزن، او يجيب علبه جارديانز ويجيب معاها كومبيجلايزن. ماشي، كل ده الادويه المتاحه في مصر لعلاج مرض السكر، ونبعد عن عيله بتاعه الدايموكرون والاناريل والكلام ده الا اذا كانت اقتصادياتنا لا تسمح، لان الادويه دي يا جماعه اللي نازله جديده، كل دواء اللي بينزلوه جديد بيبقى سعره عالي نسبيا. ده علاج السكر علاج مزمن، يعني ماشيين عليه على طول، علاج شهري. اذا كان عندك تامين صحي او عندك مصدر لتمويل الدواء او انت تقدر عليه بيبقى ده خلاص الحاجات دي. تمن الفارسيجا ده 330، تمن الجارديانز ده 600، كومبيجلايزن 270. يعني الادويه غاليه، لكن تيجي تبص الاماريل مثلا حاجه و30 جنيه. فالسعر برضو ساعات بيفرق مع المريض. الاعشاب بقى ارخص من ده كله، والرجيم والحاجات دي ارخص. انت لو رحت عند العطار، واوعى تجيب اعشاب من حد من اللي بيبيعوا عن طريق النت، لو رحت عند العطار ممكن تشتري ربع كيلو كركم ب 10 جنيه، فممكن تشتري ورق زيتون بكيلو ب 20-30 جنيه. فالحاجات دي كلها، وانا بنقول ازاي تستخدم ورق الزيتون، لان معظم الناس بتستخدمه غلط. كل اللي موجود على النت ده طريقه غلط لاستخدام ورق الزيتون. فهنقول لكم على الطريقه الصح في حلقه ما يتيسر الوقت ان شاء الله، ازاي تستخدم ورق الزيتون بطريقه صحيحه بحيث تستفيد بكل المواد اللي فيه، وازاي تستخدم الكركم بطريقه صحيحه، وازاي تستخدم كل الجنزبيل وكل الحاجات دي بطريقه صحيحه، لان كل الحاجات دي لها طرق صحيحه للاستخدام. واللي موجود على النت ده معظمه يعني بيبوظ او بيضيع الفايده بتاعه الحاجات دي. ده الكلام النهارده على موضوع السكر، وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.